ناي بيزنس زينا سبونسر هورن أفريكا ريل ستيت أب كتما مغالا ننابراب زمتشو عين بوتا ماب كباب الدعرون نمنبري أبايتن نقدن زوعل بعل 15 دبر هنسا أم مسرح يركب أماراتي حيل إلكتريك جنراترز تاقت أملام أتأماماني مايكر سمدريم باركينج مخاين نمحوراوي قدايات زرلي بوتاتاتن زكاتتم درجة أمزحلو غزاوتي ب 15 مئتاوي قدما كفلت راي وننت منبري أبايتن نقدن يخونم هورن أفريكا ريل ستيت نسبونسرنا هورن أفريكا مسكينا نزعلت زيز مرزنا يوم صابات بيزنس حزنا لكم قريبنا لنا لوام قبل كده نمساكم كصنحي فؤاد نقدوم كي حدثوا صنحو نقادو تقراي كساب طري 15 كلتشحن 10 شمونتن عامة مرات كحدثوا خمزة اللوام ايجنسي نقدن سددن تقراي تقويعو اتي ايجنسي ابز قداد هي وزهابو مقلزي قبرك زابير قدامو تخطاتي لولو حبيرنا نكتاتل نقد فقاد كابه زلوم نقادو كساب حزي اتوم 81 مئتاو طرح كم زحدوسن باستفلالي مخنياتات نقد فقادهم زي حدوس دما بزي قصعات كساب 15 طري كحدثو كم استفقادم ابي ايجنسن نقدن سددن تግራይ دايركتور نقدن مزغوان فقادن ايتعاوت ارغاي غليصم اسكا حزي ياو اولموست كاب 181 شحن لعل نقاداي نقد فقاد زلو لنا كاو ناف 81% ينا احنا زلنا 81% كنوصح تلنا كتماتات استفلالي ورداتات بسلكم بدبدابيم زي حدثو نقادو سلازلونا يناو حلنا زبل حتو حاتيتومنا ايام سو مسارت كيرنا الفيدرال منغستي نقد قطناوي تسر مالتيو تاواج شعنتن 98 مسارت كيرو ياو سلازعصينا نابقصعت سلازاتينا الفيدرال منغستي حاتيتناينا بو مسارت نخلن كللات كاب تري حدث كاب تري 15 بزي قصعات نكن حدث تفويدلنا صاب حزي زي تحدثوا لمخنيات دما ناي نيتورك مقرات سلازنبرم نخلتو سومن زاكل قلقالوت بزي منبار سعيبكم زخونا رديوم ناي نيتورك مقرات او كلن ورداتات او كلن كتماتات اغاطيمنا نيريو سلازي كلتا سومون لعلو يزكون تقواريط سلازنبره نعوينا نكناواح فيدرال منغستي حاتيتنا تنغادا بغيزيو ግብሩ ከፊሉ ቤትና ቤት ማዘጋጃ አገልግሎት ከፊሉ ናው ንግዲ መጽዩ ከሐድስ ስለዚህ ካለ እዩ ማለት እዩ ስለዚህ ዚን መሰረት ጌርና እናን ፌደራል ሐቲትናዩ ፌደራሉን ፈውይዶሙልናለው ኩልክ ኢላን ሰራሕተኛን ድማ ቀዳምን ሰንበትን ሓዊሱ ብምእታው ከሰርሕውን አበ ምርዳ ተበጽሒ ኢሎም ተንቀሬናና ዘለው 19% አካባቢ 19% ናብ ቁጥሪ ክትቀይሮ ተለኻ ግን ብዙሕ ስለዝኾነ ትነጋዳ ተለይሉ ብቁልጡፍ ኣብዘን ተዋሂበናና ዘለው 15 መዓልቲ ንከሐድስ ኢና ንላዎ ብዘጋጣሚ ናይ ንግዲ ክኢላታት ዘለኹምውን ንትነጋዳይ ብቀንዕና ብተኣማንነት ዳገልግልኩም ጸኒሕኩም ኢኹም ሕዝውን ቀዳምን ሰንበትን ብምእታው ንትነጋዳይና ንከተገልግሉ ይላዎ كم محبر حبرت سراح عقار لقاحن محزوت بزوسدو لقاح تطقيمهم منابرهم ام محياش كم زركبو أبالات إتا محبر قليزم إتا محبر حبرت سراح بمخنيات صنبل 10 عامت مسرتا أب كتما وقرن كبابيان مسركبو أبالات زتا كايدالا قبر مسكال كيروس دما زسعد صبصابا وادي دلنالو نبارك كتما عدوا ايتا سامسون بلاين نباريت كتما مقاله ممرت ملات عردومن كابا محبر حبرت سراح عقارن لقاحن محازوت زوسدو لقاح بمتقام من نبابرهم كم حيشو كم زغبرهم يزاربو كوندومينيوم ناي نتحجا يخونن يمزولها بانكي محازوت مساءات خرجن شوعي ورحي قال اي كعا بتحجا من بزح يشغرن زهاكم او الشوعات ورحس كندو زاكل زوني مثلا نير جن او زقرن فتنات يم هو من نعاي 400 قالن شحكا مها مالت بقى بحاده شع غزخه ملاليخه بزح حقها او غزخ خفتل نورت بعلت غزاي او زين تسرح انا عبد دقينا نفس راين خاطو يا غيرهم لقح طيقه 500 شح تفقد لي بالشعوب بماكسيمم لقح كان خالي التجني يمسلني بلقح مصيل صراح هو ما يمسلني 500 شح تايل عليها حدينا لا هديمنا سري هديمنا يا بقى هدم طرح تاغراوند لقريتنا غزاكر عينا نقمنا نيرنا فينيشنج ودينا ب 300 شح زمناوي لخونه فينيشنج غيرنا سريحنا بالشعوب انت سلنبره اب غزانا اتينا تخال اي تلقح وصد هو 700 شح ابدي انا فينيشنج صراحه تقرينا نديرن
تنقرينا للوا صراحة لنا يبري ما يفنشين قناع وشتي نشاورات منامن يقرينا نيران قد ما خلت ورحي تفقيدات اللي تاجزاي تريوالهم صنبل 10 عامات مسرتا عقارن لقحن محازت مخنيات مقبر عبه كتما وقرون كوابيان مزركبو ابالاتا زتزسالطتا محبر نتي بخينات بصحي حاسيا تصاويرا نام منجد حويت كم زعاتوت بومبر بوردتا محبر ايته ابرهالي تخله ماريام يقلصو درو محبرنا افتن حصرت غزيتات حويتا رغاغيصا هلونا رغاغيصا طراح زي كونس بملكع لقاح تبتينو زنبره ገንዘቡን በመላስ ንልዕሊ 500 ዝኾኑ አባላት ድሕሪ ኩነታት ዘሎ ማለት እዩ ምስ ቅድሚው ዝነበረ ተራት ተሓወሰ ምስ ድሕሪ ዘሎ ተሓዊሱ ናብ አሳት 1000 ዝኣክል ተጠቃሚ ልቃሕ በመግባር ሰፊሕ ምንቅስቃስ ተገይሩ እዩ ማለት እዩ ምክትል ከንቲባ ከተማ ውቅሮ አይተ ሓድሾ ሰፋ ማሕበር ሕብረት ስራሕ ዕቋርን ልቃሕን መሓዙት ኣብ ዝሓፀረ ግዜ ንኣባላታ ብምልቃሕ ቁጠባዊ ምንቃሕ ኣብ ምፍጣር ግድኣት ፍጽመላ ኢሎም ሓላፊ ኤጀንሲ ማሕበራት ሕብረት ስራሕን ልምዓት ዕደጋን ትግራይ አይተ ገብረመድህን ሓጎስ ማሕበራት ሕብረት ስራሕ ዕድል ስራሕ ኣብ ምፍጣር ይኹን ማሕበረ ቁጠባዊ ጸገማት ሕብረተሰብ ኣብ ምቅላል ዘለዎን ግደ ይብርኽ ምህላው ኣብሪሆም ኣብ ትግራይ ኣብ ዝሕዚ እዋን لعل 6,100 استفلالي عينة حبر السراح محبرات اللوانا بانكتات ون زيز بها اللقاح انها ما يكونان او عقوار اللقاحين حبر السراح محبرات كن بزحات زيقاتات زلوهم هافتين او حدا واهلي لهم عزا قزيهم نعاقروا حقن سرعاتنا قميتهم بفتحاونة ملكوعوز تقاملو تكالات مسريتهم نتحويت نتصوان محلاف ناب تسفان داق مهنسات نمئتاو زقبر زلو من قصاص سلا علي مم حازس كعا على ما تمكرو زلو مهورات وزحات اوالات تحزو سلو زلوهم بمصنعاتن بدقافن ون عبي عقم نركب نخيلينا الا نحسب مالتي زخبركم تملكتنا حزر ما كنتات شرفوت زر اسدقا انقدا اقدمك سنابت نمكتالكم عزيزه مسجن سلام